السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله في هذه الحصة سنحاول تصحيح واحد التمارين السلسلة 3 من التكاملات العامة. يعني هنا في كيكون البروبليم ديال الانتيغابيليتي. هذا امتحان ولا هذا تي دي ديال اس 4 اس ام ا اس ام اي بالنسبة ل اف 5 فاكولتي سيونس عين الشوق. دونك فوالا ابارتي المهم نبداو اكزرسيس 1. Exercice 1, à partir donc sans calculer هذا, je crois. نشوفوا واش هذا intégrable ولا ماشي intégrable. Parfois تيقول لك étudier la nature. Donc là, à partir de la définition, étudier la nature des intégrales généralisées et les calculer lorsqu'elles sont convergentes. Parfois تكون شويه صعيب باش نكالكوليو, يعني نحسبوا intégrale المرات تكون شويه un peu compliqué. Donc parfois كيطرح لك غير السؤال déterminer ou bien étudier la nature des intégrales suivantes. يعني واش convergente ولا ماشي convergente, واش intégrable ولا ماشي intégrable. toujours كنقولوش القضيه ما كنقولوش intégrale convergente, ما كنقولوش fonction convergente. شي وحدين كانوا كيقولوا لها fonction convergente. معاد كان صيفط لي البارح قال intégrale et convergente. ما كنقولوش fonction convergente, كنقولوا l'intégrale convergente, l'intégrale convergente, alors que la fonction كنقولوا intégrale. fonction intégrale. Ça y est, bien. وحده implique l'autre. إذا كانت la fonction intégrable, alors l'intégrale convergente. Fonction intégrable implique les fonctions. كنقول f de point. Fonction intégrable implique quoi? L'intégrale convergente. هذا le sens faux. إمتى كتكون اللي parmi les cas اللي كتكون فيها l'équivalence هي ملي كتكون la fonction positive. Positive partout. Fonction intégrable sur quoi? Sur واحد l'intervalle, sur intervalle, sur g. Par exemple, واحد intervalle g. Par exemple, تقدر تكون intégrable على g. لا, تقدر تكون intégrable مثلا ماشي intégrable على g وتكون intégrable على واحد نوتر انترفال. من بعد غنشرح لكم شنو هي انتيغرابل. من بعد غنشرح لكم شنو هي انتيغرابل. من بعد غنشرح لكم شنو هي انتيغرابل. شنو هي انتيغرابل جيومتريكمون. شي واحد فكرني في الدرني شنو هي انتيغرابل جيومتريكمون و سي كوا لا كونفيرجونس اون جيومتري. صايي انت الا فهمتوها جيومتريكمون عرفتوا شنو كتهضروا, ما كتعرفوا شنو ما تلقاوش بروبليم. دونك نبداو دابا على بركه الله. Donc à partir, donc si le cas l'intégrale, donc si le cas de l'intégrale généralisée de la fonction x tend vers exponentielle x racine de 1 moins exponentielle de x voilà une racine de la fonction. D'abord quand je fais l'intégrabilité de la fonction هذه فاش في l'intervalle moins 1 0 يعني l'intégrale généralisée اللي هو هذا exponentielle x moins 1 exponentielle x sur l'intervalle moins 1 0. حنا غنمشي نشوفوا في كاين البروبليم. واش كاين دابا البروبليم تيكون توجور البروبليم توجور اكزيست اون بلس انفيني مو انفيني. هذا ديما البروبليم كاين تما ديما كاينه شي حاجه ما فيهاش بروبليم في بلس انفيني. يعني لو تريتمون دو لو تريتمون او بور ديال لا فونكسيون اللي كيكون فيهم بلس انفيني مو انفيني خاصك تريتي ضروري. اما في لي زوطر مثلا بحال 0 موان 1 حنا غنشوفوا واش غنتريتي. غنشوفوا هذه اللي كونتينيو شنو هي لونسومبل دو ديفينيسيون ديالها. L'ensemble de définition du numérateur, ou de la fonction numératoire qui est faux, c'est R. Exponentielle x, il est défini sur R total, tout entier. Alors que c'est qu'on définit sur quoi? Attention. On va voir. Normalement, ça te 1 moins exponentielle de x, ça te compte strictement positif. Quand il y a une poste de l'intégrale, ou de plus qu'il y a le donc ça te compte la partie strictement positive. C'est-à-dire 1 strictement supérieur exponentielle de x. C'est-à-dire 1 c'est exponentielle de 0. C'est-à-dire 0 il est strictement supérieur à x. كيفاش نتقلنا من هنا soit par كتدخلوا الين on va intervenir الالين هنا والالين هنا.
Et ln, c'est une fonction strictement croissante. Donc, il a ln quand change juste le signe. Donc, ln de 1, c'est 0 strictement. يعني la partie اللي كيكون فيها x strictement négative. يعني فين هي la partie واش moins 1 0 داخله في la partie moins 1 0 ما داخلاش في la partie ديال r moins étoile. انت دايره هي r moins étoile. C'est-à-dire l'ensemble de définition ديال الثانيه هي d égale à r moins étoile. C'est bon, اللي ما فهمش يتواصل معايا في هذاك. بغيتي نشوف اجوتي بغيتي اجوتي لي زوتر. ادميت بغيتي ندير واحد القضيه اخرى باش نتهنى كاع. ادميت اول طب ادميت اول سي بون مزيان. دونك حنا ملي كنقولوا موان 1 0 انكلي دون الناس اللي جاو جداد يحاولوا ينتبهوا حتى هما باش ما يخسرش. راه الا فهمتوا البرانسيب ما غتلقاوش مشكل. دونك ار موان ايطوال حيت ولكن المشكل اللي بقى عندي هاد الزيرو نانكلي با يعني الزيرو هو اللي كاين. انا نانتيرفال شنو هو الانترفال عندي هنا موان 1 0 دونك نانتيرفال موان 1 0 لاحظوا معايا هنا كاينه اوفير دونك هنا اوفير دونك البروبليم ما كاينش. كيبقى عندنا مشكل في هاد البلاصه اللي فيها اوفير يعني البروبليم اللي عندي في الزيرو 1 موان 1 راه كاين موان 1 كاين في لونسومبل ديال ار موان 1 ولكن زيرو نيكزيست با دونك البروبليم غيكون عندي في الزيرو بوحدو. ملي غادي تجيو تشوفوا تلقاو بلي راه داروا قلبوها على لا بارتي اللي فيها زيرو. هاي شتي موان 1 اكس بداو خدامين حتى وصلوا للاخر مزيان. دونك انا جو في افاسي هادشي كامل ياك حاولوا تمونسيون هادشي. انا غادي يعني غنخليه لك غندير ليه سيف هو سيف مزيان. اللي بغا يكابتوري لاسون باش نمسح هادشي كله نمسحو باش نبدا معكم نخدم. فوالا دونك سمحوا لي والله كابتوري دابا حاولوا تكابتوري عندكم واحد 30 سكوند. صافي صافي سي بون. دونك مزيان نكملوا دابا غنمسح هادشي جو في افاسي. اللي قبل ما نيفاسي اللي عنده شي مشكل يدوز الميكرو. فوالا دونك هادشي كله غنمسحو هنا هنا مزيان. انت غنتريتي اي حاجه غنتريتيها هنا. فوالا دونك رابلون قال لك باغ ديفينيسيون à partir de définition. الا قال لكم à partir de définition كتشوفوا البروبليم فين كاين البروبليم كاين في الزيرو. يعني بلا الزيرو ما غديروش زيرو غديروا اكس ولا تي ولا حاولوا ديروا شي. الا درتو هنا اكس خاصكم تشونجيو هاد الجوج ديروا هنا تخدموا هنا تي خديتو اكس حيدتو مثلا خدمتو هنا باكس غديروا هنا واحد نوت فاريابل ما كيشبهش الاكس دونك غتكون تي ولا اي ولا في ولا جو سي با. هما داروا هنا اكس وشونجوا هذا. اللي بغى يدير هنا تي وشونجا اكس يا با دو بروبليم غنشونجو فاريابل ما كاينش شي مشكل. Donc, c'est f de classe C1. Donc, rappelons qu'il a quand f de classe C1, يعني dérivable, continu dérivable, bien sûr, il y a dérivable continu, ou dérivé ديالها continu. هذه de classe C1. يعني ديما الديريفي الأولى continu. كانت dérivable C1 هي énième fois dérivable, والénième حتى هي il est continu. Voilà. Donc, l'intégral de f' على 2 racine de f de x هذا court primitif. court هذا. يعني باش تاكدوا من هادشي ديروا الديريفي ديال هذه racine de f donc f en général f à la puissance n dérivé نديروها entre parenthèses. Donc ça sera donc c'est la dérivée linéaire c'est-à-dire n fois f prime sur f à la plus fois f à la puissance n moins 1. Ici n égale à 1 demi. Donc c'est 1 demi f prime sur 1 demi moins 1 c'est-à-dire 1 sur racine de f. C'est-à-dire f prime في هذا لوكا ديالنا هي f prime على 2 racine de f هي سي بون. دونك بور تو x appartient à 0 1 يعني هذا الاكس هذا ما بقاش غينتمي لذاك بحال كناخذوا هذا الاكس هذا بلاصه 0 كناخذوا اكس وكناخذوا هذا الاكس ما خصوش يساوي 0 يعني خصو يكون في الانترفال ما بين موان 1 حتى ل 0 ها هو
moins 1 0 و0 ما خصوش يكون داخل حيت 0 n'appartient pas à l'ensemble de définition ديال الدينوميناتور ديال هاد لا فونكسيون كلها. داكشي باش اليمينينا الزيرو ها هو فوالا. دونك حسبوا هذا عادي moins 1 تاع اكس وحسبوا هذا فاش كيفكرك هو اف بريم والدوزيام هو 2 خاصها 2 ونوغا بوزوان ديال 2. دونك هاد الشيء خصنا نحولوا على لا فورم ديال هذا. دونك كتولي عندنا 2 راسين دو اف ها هي 2 راسين دو اف هذه هي دو اف اسمعوا لي هذه هي 2 راسين دو اف وخاصنا اف بريم. الديريفي دو اف بريم هي موان او تي موان اكسبونسيون تي. موان ما كايناش عندي نورمالمون هنا دونك جو في ملتيبلي بار موان et puisque j'ai besoin de 2 je vais diviser par 2 et je vais multiplier par 2. C'est bon. Donc هنا رجعنا لا فورم ديال primitive. Primitive ديال هذه هي racine de f c'est-à-dire moins 2 racine ديال اش فوالا حسبناها عادي اون فونكسيون ديال اش ديال x. دابا في الاخر خاصنا هنا 0 دونك غندير لا ليميت دو x دونك في الاخر ندير لا ليميت ها هي في الاخر دونك قلنا لا ليميت دو x تنفير موان 1 باش تولي ماشي x تنفير موان 1 x تنفير 0 ها هو الخط هنا. المشكل عندي بزيرو 0 ناقص يدير 0 بروفيسور تيدير 0 دونك لا ليميت دو x تنفير 0 essayer de corriger هذا. Donc x tend vers 0 l'intégrale moins 1 x exponentielle t non tout simplement هادشي باين une limite عادي 0 donc 1 moins 1 voilà limite finie. ضروري تمونسيون ان لا ليميت اي فيني انت يقدر يكون ادمي ليميت ولكن بلس انفيني دونك لا ليميت فيني ولا ديرو كوم سا انفيريور بلس انفيني. دونك هادشي فوالا لا ليميت ديال هادي شنو هو لا ليميت ديالها هي moins 1 تاع 0 كونفيرج فيغ هاد لو نومبر. تري بيان نمشيو للدوزيام حاولوا تمونسيونوا كلشي تحطوا عندكم هذاك باش كلشي الناس اللي انتريسي بارطاجيو معاهم. راه غنقبل كلشي ماشي مشكل بوك تو الموند ما عنديش لا بارتي شويه صعيبه. فوالا دونك لانتيغرال دونك كنمشيو دابا لانتيغرال الثاني دابا عاوتاني دو ميم فاسون راه باش تفهموا شنو واقع. الناس اللي عندهم دي بروبليم n'hésitez pas de me contacter bien de parler. On est dans la science. Donc, voilà, on va changer de vecteur. Là, tu feras les je vais ajouter. واحد دقيقة باش نشرح هذا الشيء شي امور. مزيان دابا غنمشيو ننتقلوا لواحد البارتي اللي هي دوزيام كيستيون وراه غنشرح كلشي يعني ماشي راه ملي كنتعطل في اكزرسيس كما درنا في لي زيكزرسيس يعني اي اكزرسيس كنخدمو راه كندير كاع لي اسوس اللي كاينين فيه. باغ اكزومبل هنا ما نستعملوش سكون ابوي ديفينيسيون يقدر يكون شويه صعيب. هنا كتبان لي ملي كتشوفوا لاسبي كما تما لايس ما جو سي با المهم ملي كيكون الين دو تي مع بولينوم ياك كنفكروا في الانتيغراسيون باغ بارتي ولكن قبل ما نفكروا في الانتيغراسيون باغ بارتي نشوفوا بعدا البروبليم واش كاين ولا ماشي كاين في لي بورن ولا ما كاينش. فوالا دونك نبداو دابا على بركه الله. Deuxième question, voilà. 2, voilà. Donc, l'ensemble de définitions de la fonction, t carré défini sur R, tout entier, il était défini sur 0 plus infini. Donc, d de f égale à combien? C'est R quoi? R plus étoile. انت راه عارفين ال de t défini sur R plus étoile. يعني من 0 plus infini. يعني المشكل 1 كاين في هذا الانسومبل، هل 1 كاين؟ يعني ما بين 0 و 1 كلها كاينه في l'ensemble définition اللي هو R plus étoile. C'est bon? R plus étoile. C'est bon, مزيان. البروبليم اللي عندنا هنا انتم معايا، البروبليم اللي عندنا هنا بقى هنا زيرو. عند زيرو خصنا نشوفوا فين كاين البروبليم. الان ما فيهش بروبليم، يعني ما نتريتيوش الان. اونتر الان والزيرو ما نتريتيو حتى شي حاجه، نتريتيو الزيرو فيها البروبليم. دونك هذا الزيرو دابا باش يتريتا كنديروا نقدروا نديروا برولونجابيليتي نقدروا نديروا الا قال لكم كالكيلو الانتيغرال خصكم ديروا هذا الشيء، ولكن الا قال لكم كالكولي
montrer qu'il est intégrable تقدر ما تحسبوش هادشي كامل ها لاستوس اللي غديروا نورمالمون وكانت لا كيسيون montrer que c'est intégral et هاد intégral que c'est intégral et intégral يعني c'est intégral et convergente شنو غديروا غنمشيو نديروا لا ليميت تابعوا معايا مزيان نوطيو هادشي مزيان هذا راه هو المشكل اللي كيديروا لي زيتيديون تي كاري et ln de t انا غندير je vais mentionner donc lorsque t tend vers 0 حيت باغي نشوف لا ليميت في الزيرو الا كانت فيني يعني الا كانت فيني فوالا غتبقى لنا واحد شويه غيخرج لنا السيستيم الا كانت فيني اتونسيون تابعوا معايا مزيان الا كانت مثلا باغ اكزومبل ايكال واحد ال اتونسيون هاد ال هذا خصو يكون فيني يعني انفيريور ستريكتومون بلوس انفيني وماشي مو انفيني حيت مو انفيني انفيريور ستريكتومون بلوس انفيني يعني خصو يكون ال ابارتين ا ار يعني ما يكونش بلوس انفيني ما يكونش مو انفيني ها الكونديسيون الاولى دونك ابارتين ا ار هنا غادي ندير بواحد نوتر كولور ياك هنا خصو يكون لوغسكو تي اون فيغ واحد اكس زيرو هاد اكس زيرو تا هو خصو يكون في الار ما خصوش يكون بلوس انفيني مو انفيني يعني لا ريغل شنو كتقول لك الا حسبتوا لا ليميت عندكم واحد لانتيغرال اف دو تي دي دو تي فوالا وحسبتوا لا ليميت ديال اف دو تي on a calculé la limite de f de t lorsque t tend vers واحد من لي بورون واحد من هاد لي بورون هذا ولا هذا ولكن ا كونديسيون هاد اكس زيرو ما يكونش بلوس انفيني وما يكونش مو انفيني يعني ان نومبر 3 2 غا ما يكونش بلوس انفيني مو انفيني الا حسبتوا هاد لا ليميت ديال هذا لقيتو ان نومبر ال ماشي بلوس انفيني ماشي مو انفيني الوغ شنو كنقولوا بلي الي برولونجابل باغ كونتينيتي هاد لا فونكسيون الي برولونجابل حيت ادمي ليميت فيني دونك الي برولونجابل باغ كونتينيتي دونك لانتيغرال بالزيرو ما كاينش مشكل فيه دونك بالتالي هذا كله انتيغرال دونك غتقول l'intégral entre 0 et 1 la fonction f de t elle est continue et en 0 la limite ديال x0 attention deux conditions L appartient à R ou x0 appartient à R نديرهم ان اوتر كولور يعني جون ها هو صفر هذه الكونديسيون الاولى وهذه الكونديسيون الثانيه الا ما تفيريفيو واش هاد الكونديسيون ما تبقاش تطبقوها سولمون دو كونديسيون دونك هنا غنجي نقول دونك تي كاري اي لين دو تي نتوما عارفين ان نابورت كيل بولينوم تي على بويسونس ان ماشي بولينوم تي على بويسونس الفا هاد الفا يكون بوزيتيف فوا اي لين دو تي توجور ايكالا زيرو حيت هنا لا ليميت ايكالا زيرو هنا سي لا ليميت ايكالا زيرو ايكالا زيرو دونك زيرو انفيريور بلس انفيني وهاد الزيرو ابارتين ا ار ماشي لونسومبل ديفينيسيون اتونسيون غير ار تكون ابارتين ا ار وصافي ما يكونش بلس انفيني ما يكونش موان انفيني كنحسبوا لا ليميت دونك ما نحسبش لا ليميت غنقول الي برولونجابل باغ كونتينيتي دونك انتيغرابل بلا ما نحسب ولكن الا طلب منكم تحسبوا خصكم ديروا بيان سور ديروا الاخر ديروا باغ ديفينيسيون يعني غديروا هنا البروبليم فين كاين فيه الزيرو غنديروا اكس دونك غندير الانتيغرال من اكس ل 1 وهذا الاكس خصو يكون ما بين 0 و 1 ما يكونش كيساوي 0 فوالا دونك سوا اكس appartient à 0 1 par intégration par partie d'accord donc éviter donc ou bien essayer de noter cette propriété avec le fait que t tend vers x0 qui appartient à R, x0 c'est un nombre qui appartient à R, la limite L appartient à R pour dire qu'il est prolongeable par continuité. Donc, puisqu'il est prolongeable par continuité en 0, alors il est intégrable au voisinage de 0. Donc, le problème qui arrive à 0. Le problème existe en 0. C'est fini. Voilà, donc on la limite. Il a qu'un calcul, خاصكم ديروا intégration par partie. هادشي ما غاديش نشرحو لكم parce qu'il est très évident. Tout simplement UV comme ça وتحسبوا غير البروبليم كاين في الزيرو خاصكم ديروا x وغتكملوا عادي تتحسبوا الكالكول en valeur de x
Donc, on va faire tendre x vers quoi? Vers 0, ماشي vers moins 1. Vers 0, un problème اللي في 0. Alors, le problème تاني vers 0. Donc, on va tendre x vers 0. عطاتني 1 sur 9, moins 1 sur 9, c'est 0. 0. Donc, هذا la limite ديال هذا polynôme, donc c'est 0. Non, اسمحوا لي. 0 à la puissance 2, c'est 0. Moins 9, donc c'est 0. Moins 1 sur 9, moins مع le moins, donc 1 sur 9. وهذا راه égal à 0. Donc, هذا la limite ديالو égal à 0. هذا égal à 0. Donc, il ne reste seulement moins avec le moins, c'est 1 sur 9. C'est bon? Voilà. Donc, la limite de la date, la limite, quand x vers 0, ce qu'on note tous les 0 1, converge vers 0,1 qui est égal à converge et là, on le converge. C'est l'intégrale. Nous la fonction. C'est bon? بالنسبة la convergence. هنا on va continuer حاولوا تمونسيونيو هذا الشيء بقات لكم 4 minutes ياك من بعد 4 minutes نعطيكم واحد نحاولوا نساليو هذا الاكزرسيس الاول حاولوا تنوطيو هذا الشيء كله دونك واحد 10 secondes ولا 15 secondes je vais effacer tous c'est de calcul c'est simple intégration par partie niveau de baccalauréat juste ça y est je peux effacer voilà voilà donc l'intégrale on a salé le deuxième troisième voilà mention donc on va continuer donc de même façon je vais voir l'ensemble de définitions des lettres l'ensemble de définitions des lettres il y a t strictement positif j'ai positif t différent de 0 la même chose donc si t appartient à r tel que t racine de 1 moins t carré différent de 0. C'est-à-dire t différent de 0 et racine de 1 moins t carré différent de 0. C'est-à-dire t différent de 0 et 1 moins t carré différent de 0. C'est-à-dire t différent de 0 et 1 moins t différent de 0 ou et 1 moins t 1 plus t différent de 0. C'est-à-dire d de f égale à la fonction f كلها 1 sur d de f égale à attention c'est qu'on 1 moins t strictement positif. ما رديتش لي بال حتى ما رديتش لا راسين ان موان تي ستريكتومون بوزيتيف خاصها تكون بوزيتيف وستريكتومون باسكو ان سور فوالا دونك غتكون عندنا في الاخر هي غديروا التريتمون ديال هذاك غتلقاو في الاخر الانترفال هو 0 1 دونك 0 1 دونك لي بورن فيهم بروبليم ما داخلينش 0 1 دونك هنا ملي غادي نجيو نتريتيو لي كا غنلقاو بروبليم في 2 في 0 1 دونك خاصك تريتي لي كا بجوج 0 1 هما ملي غادي يجيو تريتيو غادي je sais pas, je vais voir qu'est-ce qu'a fait le prof. Donc voilà, c'est le cas. Donc normalement, il a bien le primitif اللي حنا normalement درناه. Voilà. Il y a 0 1, donc il a bien نخدموا بالانترفال شنو خصنا نديروا؟ خصنا نديروا هنا ابسيلون نديروا هنا اكس ولا نديروا هنا تي واكس وغنديروا نخدموا عادي بحال سون دي بورن بي و ا بحال غديروا نورمالمون اتونسيون بحال غديروا الا باغي تخدموها غديروا نورمالمون بي باغي تخدموها بلا نفس الميثود غديروا هنا بي وغديروا ا وغتكالكوليو و بي بيان سور خص يكون في هذا الانترفال بي و ا خص يكون في هذا الانترفال وغتحسبوا عادي حتى توصلوا للاخر وفي الاخر غديروا لا ليميت دو بي اتونسيون غديروا لا ليميت ديال داكشي اللي خرج لكم في الاخر بي طون فيغ كوا طون فيغ 1 et A 1 plus et A tend vers non c'est 1 plus 1 moins normalement c'est 1 لتحت و A tend vers 0 plus الا كنتو باغي تخدموها بلا ميثود الفوقيه ولكن خصها تكون كالكولابل يعني تكون سامبل ا كالكولي فوالا c'est le cas de l'intégral général de la fonction sur l'intervalle calculons primitif donc نقلبوا على البريميتيف هو اللي كنتكلم عليه on effectue le changement de variable تقدر ديروا شونغ دو فاريابل علاش تقدر ديروا سينوس كاين اللي يقدر يدير السينوس يقدر يكون يدير كوسينوس بوركوا
حيت كتبان بحال 1 موان تي كاري غتولي 1 موان سينوس كاري وهنا غتكون كوسينوس غتكون سينوس و 1 موان سينوس كاري سي كوسينوس وغتشوفوا لانتيرفال بعد الانتيرفال تشوفوا واش غديروا لا راسين ديال 1 موان سينوس غتكون هي لا فالور ابسولو ديال كوسينوس لا فالور ابسولو ديال كوسينوس تشوفوا واش بوزيتيف ولا نيجاتيف على حسب لي فورم حنا خدامين في 0 1 دونك غتكون بوزيتيف غالبا وكاين اللي غادي يدير هذا السيس هذا يعني يشوف شنو هو يدير واحد شونمون فاريابل ان شونمون فاريابل ولا يبرون 1 موان تي كاري كله ياخذو هو اكس ومن بعد غيشوف تي اون فونكسيون ديال اكس هي اللي ربنا دونك on va prendre x